كرمال اللي ماتوا، كرمال اللي ماتوا، لأنه كانوا ولادي ماتوا. صحيح عندي مشكلة، بس أنا هالمشكلة ناسيها قدام وجع بيروت، قدام الضحايا اللي راحت، قدام الشهداء، قدام الأهالي اللي فقدوا أولادهم. ايش فيني كمل؟ نحن هون شباب من كل لبنان، اسلام ومسيحيه سنيه ودروز وشيعه وعلويه، احنا عشنا بالحرب، بدنا نحاول ان ما يعيشوا اولادنا، يعني حرام نرجع نترك بيروت لحدا غيرنا. ان شاء الله يا رب هالعالم بس تستوعب، يحطوا السياسي لوحد واللي صار ببيروت لوحد.